سلام حبوباتي، نتمنى انكم كامل بخير وصحتكم غاية. فيديو اليوم كما راكم تشوفوا جبت لكم حاجة جديدة واللي هي التعرف على محل اسعاره ثمينة واسعار بسيطة واسعار رائعة مناسبة لكل البنات اللي راهم يديروا في جهازهم. وتاني مشترياتي الاخيرة بالنسبة للجهاز تاعي، وكانت غير خاصة لحاجة معينة، لا بل كانت عامة. وخاصة رايحة نعطيكم هذا المحل وين بلاصتو والفروع تاعو exactement. والحاجة المليحه كامل والمفاجاه الكبيرة اللي دارها هذا المحل هي promotion بالنسبة لبنات الجامعة او الجامعيات كامل او الجامعيين حتى الذكور. علاه؟ لانهم كانت عندهم خير حبوا يديروه ومعاونة حبوا يعاونوا بها البنات تاع الجامعة. على بالكم الظروف تاعنا وكيفاش رانا نقراو وشحال رانا نصرفو كامل وكامل فوتناها، c'est pour ça هما داروا فينا هاد المزية الكبيرة. نعت لكم هاد المحل اسمه بازار الحاجة مغنيه. هاد الورقة يعطيوها كامل البنات الجامعيات، وحتى كاينين جامعيات راهم يفرقوها في الجامعة تاعنا في تاسوست exactement، حتى في جيجل، لانه محل جاي في المنتصف تاع جيجل واسمه بازار الحاجة مغنيه. وكما راكم تشوفوا يقدم محلنا، كاتبين يقدم محلنا في ولاية جيجل عرض خاص للطلبة الجامعيين، تخفيضات من 5% إلى 40%. وهذه فرصة وتاني حاجة مليحة كي تتعاملوا معاهم، وحتى انهم عندهم يعني معاملة رائعة ويعاملوا الناس كامل بطريقة مليحة. يعني ننصحكم انكم تروحوا تماك. راح نعت لكم واش كامل شريت كما راكم تشوفوني فرقتهم باش نعتها لكم وحده وحده ونقول لكم على الاسعار، ورايحين تتفاجئوا بالاسعار، يعني حاجة روعه. نبدا اول حاجة شريت هذه. المهم هو كيفاش جاي عنده l'étage الاولاني و l'étage deuxième، يعني premier étage. وتاني هذه هي الخريطة تاعو في جيجل. كابتوريوها الجواج، لا نقول لكم كابتوريوها، شوفوا مليح بالك تعرفوا عليها، وعلى الاغلب راكم تعرفوا مليح هاد البلاصة. المهم هو جاي في الكونشوفالي، جاي منين tunnel تكملوا exact، ما تدوروا لا هك لا هك، تروحوا قد قد تلقاو اللافتة تاعو بازار الحاجة المغنية هكذا. المهم نروحوا لاول حاجة شريتها. شريت هذه فيها 120 حبه تاع ال coton. هذه ديما باش ديري فيها démaquillant، تنحي هذاك المكياج تاعك. شريتها ب15,000. نتمنى اي حاجة تشوفوها عندي وتكونوا شريتوها تكتبوا لي السعر تاعها بشحال شريتوها، باش هكاك نعرف لا كان صح حاجة تساعد ولا حاجة عادية. هذا شريتها ب15,000. هذه الحاجة الاولانية. الحاجة الثانية شريت هذا الفازلين. هذا الفازلين imaginez la boîte قد الماش، وهذه اش دايرة à la fin. شريت هذه ب10,000 من حانوت، وهذه ب10,000 من بازار. هذا يعني حاجة روعه. انا بزاف ساعدني هذا المحل، ما نكذبش عليكم، و toujours راح نروح ليه ونشري من تم، لانه حوايجو هايلين وتاني سمتهم معقولة. هذا شريت انا هذا من حانوت تما بعدك في جيجل، شريته ب25,000 ولا 30,000، اما عندهم 15,000. هذا gommage، استنى لكم كيفاش صح la marque تختلف، mais ها هذا روك وهذا اولاي. على باليش انا ما نفهمش في les marques بزاف، mais رايحة نستعملو ونعطيكم الرد تاعي كيفاش داير، لا كان مليح ولا مش مليح. اهو 15,000 gommage لتقشير الوجه. شريت هذه مرايا، شريتها ب7,000، كيما هادوك تاع الشناوه، خدومه كيما تاع الشناوه. هاهي روعه باهيه تهبل، ها نديرها في ال sac. شريت هادو الوحدة ب3500، يعني في بعضهم 6000. كي شريت عليه كلش امور بزاف هادو ما حسبهمش كامل. شريت تاني هاد القرعة تاع الزجاج تاع ماء الورد ب10,000. على باليش شحال راكم تشروها، انا هذيك تاع القرعة تاع البلاستيك ب10,000 déjà نشريها، على باليش لا كاين اختلاف ولا لا. لا شريت هاد ال pochette جاية style pochette style sac، ما على باليش، المهم بزاف شابه تهبل، انا عجبتني. وعندها مخدومة كيما ال portefeuille من داخل، عندها هادو ها وين تحطوا les papiers ولا، وهنايا قجر تاني بخلاف جيب وتغلق كيما هك. المهم عندها هاد la ceinture هذه ب80,000، هذه ب80. شريت هاد الخمار في ال noir، شوفوا هذا والله غير عندي واحد كيما هو شريته 100,000، يختلف شوية في الدونتيل تاع هذاك، وهذا تيلو الاخر بالك دونتيل بالك، هذا هو الاختلاف. وعندهم هو ب40، وحنا الجامعيات ينحيلك 5% ولا 40%، المهم من 5 حتى ل40، يعني حسبولي 35,000. اما هادو تاع الدبلات، هادو تاع الدبول اللي من تحت simple كامل، والله غير قماشو روعه، خفيف وهايل. خلاهولي non مش خلاهولي، هذا déjà يحسب فيهم 20,000. bon نروحو دوكا لجهة les pyjamas اللي شريت. شريت هذه تاع ال fourrure، خشينه بزاف، وعندها الجيوب منا بحال ما على باليش كيفاه، وعندها هاد la capuche شريتها 145,000، هي يحسبها للناس normal 160، اما الجمعيات 145,000. هذا الفيزو تاعها، شوفي كيفاش دايرة، شابه تهبل، كي لبستها مت فيها، mais تلبس في وقت بارد بزاف. شريت زوج تاع les fuseaux كما هادو، هما ب40 يحسبهم ب35,000 للجامعيات، روعه. شوفوا كيفاش مقطن من داخل، وشوفوا كيفاش بار. والله راني نعت لكم باش تشوفوا الاسعار ماشي حاجة. هذه 100,000 يحسبها لك 85,000. هادو تاع الجبب اللي عندهم راكم كامل شفتوهم، انا تقطعت لي هنا كي قستها ما على باليش واش درت فيها. هذه هي والله كيما la photo ولا. وعندها الشقة هذيك من تحت. كاينه هذه تاني، هذه تصويرتها، هذه كيما راكم تشوفوا فيها تدوها. وهذه تاعي في ال gris، جا عندي وحده rose، هي خريفي وتاني تصلح للشتاء، قماشها حتى روعه، حنينه تهبل والله تهبل، رقبتها مدورة. وسروال تاعها سروال ماشي fuseau، سروال normal. تاني شريت هذه ماشي bisou bisou ماشي، المهم هادو كامل اللي راكم تشوفوا فيها تاع تركيا، made in تركيا تاع الترك. شوفوا الدونتيل تاعها كيفاش شباب، وهنا سبيتات. المهم هذه هي التصويره تاعها كيما راهي، كيما تشوفوا فيها هي. وشنو تاعي في ال rose، وهي هنا في الغوج ب60,000، يحسبها لك ب50، وحده جامعية. والاخرانيه هي les pièces هادوك كامل 5 pièces، كاين الشورت والبيستي وهذا اللي من فوق والسروال وهذه الروبه. والقماش تاعهم حطه، و bien sûr راكم موالفين تشوفوا فيهم تشوفوهم. هذه 195,000، كنتي جامعية حسبها لك 170، 170 ولا 100، هي 170. هاهم تاعي، هذا ال fuseau وهذا هذاك البوليرو اللي من فوق، وهذا البيستي، وهذا الشورت، وهذه الروبه. يعني كاينين الالوان كامل، جابوا تاع الورد، جابوا سلعه جديدة. المهم هادو هما المشتريات تاعي من هذاك المحل، وحاجه fort وروعه، وبربي ان شاء الله ديما نشري من عندهم، وننصحكم انكم تروحوا ليهم. بالنسبة للفروع تاعهم، كاين الفرع في سعيدة وتيزي وزو والعاصمه وفي جيجل وفي الجلفه، و هذه هي الصفحة تاع الفيسبوك تاعهم، بازار الحاجة مغنيه. اكتبوا وتخرج لكم وتعاملوا معاهم. وبالنسبة للعنوان تاعو في جيجل، هو في الكونشوفالي، حي الفرسان، في وسط جيجل exact. كي سقسيت على واحد المحل تاني مكتوب فيه الحاجة مغنيه في الطاهر، قالوا لي بلي ماشي تاعهم او يختلف هذاك عليهم، وما نعرف، ربي عالم. المهم البنات، هذا هو الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله يا ربي يكون فادكم. راني نعت لكم قشي برك باش تشوفوا، تعطيو فكرة على الاسعار، وتكتبوا لي من تحت في les commentaires الاسعار لكان مساعدتكم مليحة صح ولا لا لا ولا ماشي حاجه. وتاني نتمنى يكون يعجبكم الفيديو، ونتمنى تبارطاجيو وديروا j'aime وتحطوا لي تعاليق مليحه، ونتمنى تشوفوني في الفيديو الجاي ان شاء الله. نحبكم بزاف و à tout à l'heure.